السلام عليكم ورحمة الله. بعد ما شفنا واحد لانتروديكسيون جينيرال على لي سيركوي كورون التيرناتيف وشفنا واحد الرابيل على لي نومبر كومبلكس، اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الكاركتيرستيك ديال واحد اون اوند سينوسويدال اللي هي اللي غادي باراسيج غادي نخدموا بها من بعد. دونك اول حاجه غادي نشوفوا شنو هي واحد ديفينيسيون ديال شنو هو واحد الكورون التيرناتيف. دونك لو كورون التيرناتيف est un courant électrique qui change de sens deux fois par période. الكورون التيرناتيف هو واحد الكورون الكتريك اللي كيشونجي لو سونس ديالو، كيبدل المسار ديالو او الاتجاه ديالو جوج المرات في كل دوره اولا في كل دور بيريود. دونك باش نفرقوا ومنبقاوش نغلطوا بين شنو هو كورون التيرناتيف وشنو هو كورون سينوسويدال، دابا هذا راه سي ان كورون التيرناتيف على حساب هاد لا ديفينيسيون اللي قلنا، بما انه كيشونجي لو سونس ديالو دو فوا par période. Donc là كتشوفي c'est un signal périodique. Donc là c'est un courant alternatif mais ماشي courant sinusoïdal. L'exemple الثاني هو signal triangulaire. C'est un courant, c'est un signal alternatif en fait. Le don de si تا هو نفس الحاجه واللي غنخدموا به حنا هو لو سينيال سينوسويدال وهو هذا. دونك هذا السينيال سينوسويدال c'est un courant alternatif sinusoïdal ولا signal alternatif sinusoïdal. بيان سور غناخدو واحد الموتيف اليمونتير وغنحاولوا ندرسوه. دونك اول ملحوظه غتشوفوا هنايا هو هذا واحد السينيال اللي هو بيريوديك كيتعاود، سي سينيال بيريوديك. دونك اول حاجه نشوفوا هي لا بيريود. دونك لا بيريود ديال السينيال هي ان سور لا فريكونس. ايضا نشوفوا عنده واحد لامبليتود، عنده واحد لا فالور ماكسيمال كيوصل ليها، عنده واحد لالتيرنونس بوزيتيف اي عنده واحد لالتيرنونس نيجاتيف. دونك هاد الكورب هادي هادشي اللي ممكن نقدروا نجبدو منها. داكوغ هادشي كامل هاد لي زانفورماسيون كاملين كنلقاوهم في هاد لاكورب هادي. بيان سور ليكسبرسيون ماتيماتيك اللي كتعطيني هاد لو سينيال هذا، يعني كل سينيال حنا كما كنعرفوا عنده واحد المعادله اللي كتمثلو، نقدروا نقولوا بحال هكا. دونك ليكواسيون اللي كتكاركتيريزي هاد السينيال هذا كما تنقولوا معادله ديال المستقيم، فهذا سي ان سينيال داله جيبي كما شفنا. دونك راه ليكواسيون اللي كتكاركتيريزي هاد السينيال سينوسويدال راه هي في ماكس سينوس اوميغا تي بلس واحد في. دونك كنحاولوا نديفينيو هادشي اللي درنا هنايا. في ماكس شنو هي لومبليتود اولا لا فالور ماكسيموم. الا رجعنا لا كورب في ماكس هي هادي. دونك انا الا عطاني هنا واحد لا كورب ديال واحد السينيال التيرناتيف وقال لي مثلا نكتب ليكسبرسيون ماتيماتيك اولا اون ديدوير ليكسبرسيون ماتيماتيك ديال انطلاقا من لا كورب، غنحاول نجبد هادشي اللي درنا حنا. دونك هاديك هي لا فالور ماكسيمال. اوميغا هي كتسمى لا بيلساسيون، كتكون براديان بار سكوند ومعروفه هي دو بي فوا اف. اف هي لا فريكونس، لا فاز هي الدوغري او راديان. هادشي غنشوفو اون ديتاي مزيان، خصوصا ملي غادي نبداو نشوفو لي زيكزيرسيس ونحاولو نطراسيو لي دياغرام دو فرينينغ وداكشي غادي يبان لينا لا نوسيون ديال ديفازاج. سي اون نوسيون تري امبورطون. تي وهي لا بيريود سكوند، اف هي لا فريكونس. باش نعرفو كثر لا فريكونس هي النومبر دو ريبيتيسيون ديال داك السينيال بار سكوند. مثلا ملي تنقول لك الريزو اللي عندكم في الدار 50 هرتز، راه شنو المعنى ديالها؟ هي انا داك السينيال اللي جاي من الريزو واصل عندك حتى للدار بالفريكونس ديال 50 هرتز، سيتادير راه كيتعاود 50 مره في كل سكوند. داكوغ بحال هاد لو سينيال هذا الشكل هذا فوالا حتى لهنا راه كتعاود 50 مره في الثانيه. ملي تنقول لك 50 هرتز داكوغ. دونك كيما شفنا في الفورماسيون ولا كما كتعرفوا اون جينيرال في الكورون كونتينيو، ملي كنعطيك انا واحد الجينيراتور عنده مثلا في لا طونسيون ديالو 10 فولت، ملي كنجي كنبغي نخدم انا خدام اين فوا تنبغي نعرف تنبغي نحسب يعني لا طونسيون اللي ابليكي على داك لو سيركوي ديالي، اوتوماتيكمون كنمشي للجينيراتور كنشوف شحال فيه، كنلقى فيه 10 فولت كنخدم بها. ولكن علاش؟ لان داك الجينيراتور عنده واحد لا طونسيون اللي هي ستابل. مي دابا انا عندي هاد الكورون التيرناتيف، واش عندي لا طونسيون ولا الكورون ستابل؟ لا، كيشونجيو لو سونس ديالهم من بوزيتيف نيجاتيف، وكيشونجيو لا فالور ديالهم من زيرو، من واحد لا فالور هي نول كيبدا يطلع حتى كيوصل لواحد لا فالور ماكسيمال في واحد لانستون، وعاود كيهبط حتى كيولي نول، عاود كيشونجي لو سونس ديالها. دونك راه ماشي لوجيك على انني نخدم بلا فالور ماكسيمال ديال لو سينيال، لان كيوصل غير في واحد اللحظه معينه، كيوصل داك السينيال لا فالور ماكسيموم بعد كيبدا يهبط.
داكوغ. الحاجه الثانيه كاين لا فالور موين. لا فالور موين حتى هي ميمكنش نخدم عليها. علاش؟ تخيل معايا دابا هنايا لا فالور موين، هاد لو سينيال الالتيرنونس بوزيتيف راه ايدونتيك مع الالتيرنونس نيجاتيف، دونك لا فالور موين هاد السينيال كامل راه باينه نول اوتوماتيكمون. حنا كنديمونطرو عليها ماتيماتيكمون في لي زيكزيرسيس، راه بارفو تيقول لك ديمونطري على ان لا فالور موين نول، اولا كيقول لك كالكولي لا فالور موين ديال شي سينيال ابار واش يكون سينوسويدال ولا لا. دونك حنا غادي نديمونطري ولا فورمي فورمول اون جينيرال ديال كيفاش كالكولي لا فالور موين ديال ان سينيال كيلكونك، لا فالور افيكاس، وهادشي غادي نشوفو ان شاء الله في لي زيكزيرسيس مزيان. اذا فلا فالور موين غنبداو اول حاجه هاد لو سينيال سي ان سينيال سينوسويدال. دونك ليكواسيون ماتيماتيك كما جبدنا قبيله وشفنا وهي هذه في ماكس سينوس اوميغا تي. دونك لا ديفينيسيون بار ديفينيسيون ماتيماتيكمون على ان لا فالور موين هي واحد على تي لانتيغرال من 0 تي ديال في دو تي فوا دي تي، يعني الفاريابل هنا عندنا هو تي. تي شنو هي تي؟ هي لا بيريود ديال السينيال. دونك يكون عندي البيريود ديال السينيال دو بي انا ما سوقعش، المهم هذه هي لا بيريود ديال السينيال كنانتيغري بار بيريود. دونك كنانتيغري بار بيريود، كنانتيغري بار بيريود. ها هي لا بيريود ديال السينيال، هي هادي انا كنانتيغري من هنا لهنا. داكوغ. دونك هادي الديفينيسيون. كنعوضو في دو تي بالاكسبرسيون ديالها هي في ماكسيموس اوميغا تي. ديجا نخدمو حنا على اننا نخدمو بالراديان، سيتادير ان البيريود ديال السينيال هي دو بي باش نسامبليفيو لي كالكول وتكون عندنا لا بيلسونس هي 1 غاديان بار سكوند. دونك ناخدو اوميغا هي دو بي سور تي اللي كنعرفو هي شنو دو بي اف في 1 سور تي. دونك لا بيريود ديال السينيال ديالي شنو هي دو بي، دونك اوميغا ايكال دو بي سور دو بي ايكال 1. دونك تولي بحال هاد الشكل في ماكس سي اون كونستانت كتخرج من الانتيغرال، و تي كنعوضوها بدو بي اللي هي البيريود ديال السينيال كانت انتيغري من 0 ل 2 بي لان السينيال عندي بيريود ديالو هي 2 بي سينوس تي دي تي. دونك في ماكس بقات سور 2 بي. الاصليه اولا لا بريميتيف ديال السينوس هي موان كوس. داكوغ. دونك هي في ماكس سور 2 بي. كنعمل بهاد الموا اللي كاين هنايا وكنفتح قوس كبير والكوسينوس ديال 2 بي موان كوسينوس 0. دونك كوسينوس 2 بي هي 1 والكوسينوس 0 هي 1 حتى هي 1 موان زا نورمالمون هي 0. دونك هي فوالا ندخلو هاد الموا اللي كاين هنايا هي موان زا بلس 1 هي 0. اوتوماتيكمون في موين هي في ماكس سور 2 بي فوا 0 وهي في موين ايكال 0. دونك اول حاجه وهي هاد القضيه اللي شفنا ماشي كل مره ديمونطري عليها. نورمالمون اي سينيال الترناتيف سينوسويدال لا فالور موين ديالو ايكال 0. هادي ماشي كل مره نتوما تديمونطريو عليها ولا محتاج نديمونطريو عليها. دونك في لي زيكزيرسيس الا عطاك ديمونطري راك تديمونطري سينو راكش تخدم بها هكا. دونك لا فالور موين ما نقدرش نخدم بها. كيبقى لي لا فالور افيكاس وهي القيمه الفعاله، داك الريسيبتور اللي ماليمونطي به هنايا اللي ماليمونطي بلو كورون التيرناتيف اشنو كيشوف؟ راه ما كيشوفش لا فارياسيون من زيرو، راه ما كيشوفش هاد البارتي هادي، راه ما كيشوفش انه كيفاريي من زيرو لو بلس في ماكس كيعود يرجع لزيرو موان في ماكس. وي هو كيتشونجا، ولكن الريسيبتور كيشوف واحد القيمه الفعاله، كيشوف واحد لا فالور افيكاس اللي هي تقريبا كتكون هنايا اللي حنا كنخدموا بها في ماكس سيغ راسين دو دو اللي غنديمونطريو عليها دابا ماتيماتيكمون منين جات. دونك هادشي اللي كيشوفو هو. دونك ديمونطرينا قلنا على ان لا فالور موين ما نقدروش نخدموا بها، اذا كيبقى لنا لا فالور افيكاس. دونك حنا نعرفوا لا فالور افيكاس ديال هاد السينيال اللي هو التيرناتيف سينوسويدال اش تساوي. نفس الديمارش كنديرو. الديفينيسيون ديال لا فالور افيكاس هي الجذر مربع ديال 1 سور تي انتيغرال من 0 تي ديال في كاري دي تي. اوتوماتيكمون غادي نعوض في كاري بالاكسبرسيون ديالها هي في ماكس كاري سينوس اوميغا كاري تي كدا. نفس الحاجه كنعوضو اوميغا هي 2 بي سور تي ولا بيريود كناخدو هي 2 بي باش كنسيمبليفيو كتبقى لنا اوميغا هي 1 غادي بار سكوند. اوتوماتيكمون بقات لنا هاد الاكسبرسيون هادي اللي هي في ماكس كاري خرجناها حيت هي كونستون كتخرج من الانتيغرال سور 2 بي كنانتيغريو سينوس كاري. هنا دابا باش نانتيغريو سينوس كاري خصنا نديرو واحد ليكيفالون باش نطيرو هاد الكاري هذا. ديجا كنعرفو على ان السينوس كاري مهم، هذا الشيء ديال التريغونومتري خص شويه يكون ميتريزي خصوصا في الالكتريسيتي، لان كاين بزاف ديال لي ميثود تيكون عندك دي بروبليم اللي هما تري كومبلكس، كيكون عندك كاين دي ميثود اللي تقدر تخدم بهم، كاين دي وكيكونوا صعاب شويه ولكن يوصلوك.
ومن هما التريغونوميتري. الا بغيتي تخدم لي فالور انستونطاني هما ماشي غادي يبان فيها تي دي مزيان ان شاء الله، ولكن كنصحكم على انكم تشوفوا هاد التريغونوميتري سيريوس ليكيفالون سينيس كاري كوس كاري داكشي كامل كوس ا بلس بي ايتترا. دونك ليكيفالون سينيس كاري هي 1 موان كوسينوس دو تي سور 2. هاد السينوس كاري غادي نعوضو بهاد لا فالور اللي لقينا هنايا في هاد الانتيغرال هذا، ومن بعد غادي نرفع باش نحيدو هاد الجذر هذا غنرفعو كلشي او كاري حتى الاخر ونعاودو نرجعو ماشي مشكل. دونك رفعونا او كاري ورفعونا او كاري ويطير الجذر في ماكس كاري سور 2 بي غتبقى البريميتيف ديال 1 سور 2 هي 1 سور 2 فوا تي، والبريميتيف ديال كوسينوس دو تي هي 1 سور 2 1 سور 2 من غير هاد 2 1 سور 2 كوسينوس سينوس دو تي مع هاد 2 تولي هي 1 سور 4 فوا سينوس دو تي. دونك هي هادي. دونك غادي نحلو واحد القوس كبير هي نعوضو التي بي الانتيغرال ديال الباك داكشي لي كالكول تري سامبل. من بعد نلقاو بلي في ماكس هي في افيكاس كاري عفوا هي في ماكس كاري سور 2 بي فوا بي غادي تمشي واحد بي مع بي غتبقى في افيكاس كاري هي في ماكس كاري سور 2. دونك ندخلو الجذر هنا وندخلو الجذر غادي تبقى لي في افيكاس هي في ماكس سور راسين دو 2 وهادي هي اللي كنخدمو بها. دونك انا ملي كنبغي نعرف لا فالور افيكاس ديال واحد لو سينيال كنمشي لا فالور ماكسيمال اللي كنا شفنا انطلاقا من لا كورب كيفاش نجبدوها كنديفيزيها بار راسين دو 2 وكنخدم بها نورمالمون عادي جدا. نقدر نجبدها حتى من ليكسبرسيون الا كان عاطيني قالك مثلا اون كونسيدير ان سينيال سينوسويدال وعطاك ليكسبرسيون ديالو هنا ما عطاكش في ماكس عطاك سوا كيعطيك شي فالور مضروبه في راسين دو 2 اولا كيعطيك مثلا 230 كتعرف انت ديك 230 هي لا فالور ماكسيمال بار لا بغيتي تخدم بار لا بغيتي تخدم ما تخدمش حتى بلا فالور ماكسيمال كتخدم توجور بلا فالور افيكاس كديفيزي بار راسين دو 2 وكتخدم عادي. دونك هادشي اللي شفنا هنايا. دونك هادو هما لي كاركتيرستيك ديال لونتينوسويدال. كنحاول هاد الكور يكون سامبليفي وكنحاول نركز غير على لي نوت اللي هما تري امبورطون بزاف. دونك هادشي اللي شفنا هنايا غادي نشوفو في لا فيديو الجاي ان شاء الله لي كومبوزون رياكتيف اي لور كاركتيرستيك. غادي نشوفو لو كوندونساتور غادي نشوفو لا بوبين غادي نديطايو داكشي مزيان. دونك غادي تكونوا ديجا صايبت دي ديابو لي نتمنى من الله عز وجل اللي يكونوا مزيانين وموضحين مزيان باش نطالقوا على بركه الله. والسلام عليكم ورحمه الله.